مساء الورد على أحلى وأجمل متابعين. بصوا يا جماعة، أنا النهاردة هحكي لكم حكاية واقعية حصلت فعلا في الواقع، ودي عشان ناخد منها الدروس والعبر، ومحدش يقع في النصايب اللي وقع فيها أصحاب القصة دي، سواء كانوا رجالة أو ستات. ولو أول مرة تسمعني، أنا آية، ودي قناة دلع الهوان. مرات يوسف صاحبي اسمها سميرة، ست بيت من الدرجة الأولى، وكمان شاطرة ونضيفة جدا، والأهم من كل ده جمالها البلدي اللي يطير العقل. بصراحة ست دلوعة ودمها خفيف، وتشبه الفنانة نورة في فيلم العار، نفس البياض بالحمار والحلاوة، وكمان العود الملفوف اللي سبحان من صوره. وهي كمان بقى ست عايقة ومهتمية بنفسها جدا، يعني من الآخر كده طبق رز باللبن بالقشطة والمكسرات. المهم إن يوسف كان دايما يعزمني أنا ومراتي عنده في البيت، بمناسبة ومن غير مناسبة، وإحنا دايما كنا بنرد العزومات بعزومات زيها وأحسن شوية. بس بصراحة يا جماعة والحق يتقال، سميرة مراتي يوسف أشطر وأحلى من مراتي بكتير، لأن أكيد أنتوا عارفين إن كل أنثى يتقال عليها ست، لكن مش كل ست يتقال عليها أنثى. وده كان الفرق بين سميرة مراتي يوسف وبين إلهام مراتي. وسميرة بقى أنثى بجد الجد زي ما بيقول الكتاب. المهم إن يوسف كان بيعتبرني زي أخوه وأكتر، وبيحكي لي عن كل صغيرة وكبيرة في حياته، سواء في الشغل أو في البيت، لدرجة إنه كان بيحكي لي عن أدق تفاصيل حياته الشخصية، بما فيها الليالي الحلوة اللي كان بيقضيها مع سميرة مراته. المهم إن يوسف جالي في يوم وهو مهموم وباين عليه الضيق والزعل، ولما سألته مالك يا عم شايل طاجن ستك ليه؟ قال لي والله يا شادي مش عارف أقولك إيه. فقلت له ليه؟ هو الموضوع كبير للدرجة دي؟ فقال لي والله مش عارف أقولك إيه، بس أنا بقى فيا حاجة مش مظبوطة. فقلت له وإيه هي بقى الحاجة اللي مش مظبوطة دي؟ فقال لي بص، أنا لحد من شهر فات كنت تمام والدنيا قشطة وزي الفل، بس من شهر كده حصلت لي حاجة غريبة، لقيت نفسي زهقان ومليت من الدنيا كلها وحتى من مراتي والعيال. فقلت له يا راجل حرام عليك، دي مراتك دي أجدع ست في الدنيا، ده انت الناس بتحسدك عليها، والحق يتقال هي ست مفيش زيها، مدلعاك ومهنياك ومش حرماك من حاجة زي ما كنت بتحكي لي. فلقيته بيقول لي ما هي دي المشكلة يا صاحبي. فقلت له يعني مراتك هي المشكلة؟ فقال للأسف فقلت له لا بقى اهدى كده عليا وفهمني بالراحة، انت كده قلقتني يا صاحبي، ايه اللي حصل؟ فقال لي اهو برغم جمالها وشطارتها دي زي ما انت بتقول كده ان الناس بتحسدني عليها، إلا إني مرة واحدة وبدون أي مقدمات حسيت بالملل من ناحيتها، لدرجة إني ما بقتش يعني مش عارفة أجيبها لك إزاي دي. بص، هو أنا مش هعرف أوصلك الإحساس بالظبط، بس تقدر تقول كده إني بقيت أحس إنها مش أنثى زي الأول. فاهم نشادي؟ فقلت له يا ابني أنت باين عليك اتجننت، دي مراتك دي ناعمة وفيها كل المواصفات اللي يتمناها أي راجل. فقال لي اهو ده اللي حصل، انا نفسي مش لاقي اي تفسير ولا مبرر لحالتي دي. فقلت له يعني انت عايز ايه دلوقتي؟ فقال لي مش عارف، انت عندك حل لحالتي دي؟ فقلت له يا عم ما تكبرش الموضوع، اكيد في حاجة مأثرة على نفسيتك، ومع الوقت كل الاوهام دي هتروح، يعني فترة ملل وهتعدي وكلنا بنمر بيها، بس انت حاول تجدد في حياتك، يعني خدها وخرجوا وتفسحوا، روحوا أي مشوار طويل مع بعض، أو سافروا يا أخي كام يوم في أي مصيف، في كذا طريقة يعني تقدر تغير بيها حياتكوا وتضيع الملل. ووقتها حطلي العقدة في المنشار وقال لي أنا بقى عملت كل ده ومفيش أي تغيير ولا في أي فايدة. حتى هي لما لاحظت حاولت تعمل أي تغيير وبقت تجدد في العفش وتجدد في لبسها من بره ومن جوه، وبرضه مش حاسس بأي تغيير ومفيش حاجة جايبة نتيجة. فقلت له طيب
ايه رأيك بكرة الخميس تيجوا تسهروا عندنا، وانا هخلي إلهام مراتي تفرفشها لك، واحنا بقى نلف سيجارتين حلوين نشيص بيهم الدنيا يا معلم، وهتبقى زي الفل واحسن من الأول كمان. فقال لي تفتكر هيجيب نتيجة؟ فقلت له يا عم نجرب، مش هنخسر حاجة. فقال لي خلاص اتفقنا، وخد بعضه ونزل من عندي. وكانت الساعة وقتها تقريبا ب2 بالليل. فإلهام مراتي قالت لي في حاجة ولا ايه ماله يوسف؟ فقلت لها لا أبدا، كان بيحكي لي على مشاكل عنده في الشغل وفي البيت. راحت قالت لي هو حد يبقى عنده واحدة زي سميرة ويتضايق ولا يزعل؟ ده راجل عبيط صحيح. رحت قايل لها يا ستي البيوت كلها مليانة بالمشاكل وما فيش بيت بيخلى منها. المهم بس أنا عزمتهم بكرة عشان ييجوا يتعشوا ويسهروا معانا، تبقي تجهزي لنا عشوة حلوة كده على كيفك، وأنا هجيب فاكهة وعصاير معايا وأنا جاي من الشغل. المهم إنهم جم تاني يوم على الساعة 9 بالليل بعد ما ودوا العيال يبيتوا عند جدتهم، ووقتها كان يوسف لسه مكشر ومش في الفورمة خالص. المهم بعد العشاء قعدت أنا ويوسف في البلكونة نلعب طاولة، وقلت لمراتي خدي انتي سميرة وظبطيها شوية، وأنا عملت كوبايتين شاي حلوين وشبرنا الجو بسيجارتين حلوين. وبعد ما خلصنا لعب كنت مجهز دور واجب عشان أعمله مع يوسف بس من غير ما هو يعرف. وقبل ما يمشوا بشوية قلت لهم أنا هقوم أعمل شوية عصير فريش نطري على قلبنا. ودخلت عملت عصير مانجا، وحطيت في كوباية يوسف حباية من اللي هي الزرقاء دي، أكيد عرفناها طبعا، وحطيت في كوباية سميرة حباية زيها بس من بتاعة الستات، وطبعا من غير ما أقول لهم. المهم إنهم شربوا العصير ومشيوا، وبيني وبينكو كنت مزبط كوباية العصير بتاعة إلهام بنص كوباية العصير بتاعة سميرة، وكان مفعولها بدأ يظهر عليه. فجيت واخدها على الأوضة ومشبط طرف السلك الأرضي في العمومي، والليلة كانت إيه؟ قشطة صباح الفل. وتاني يوم كلمت يوسف عشان أعرف إيه الأخبار، فطبعا صدمني وقال لي إن لسه الدنيا مش تمام. المهم وقلت له معلش ظبط انت بس نفسيتك والدنيا هتبقى زي الفل، وبيني وبينكم مرضتش اتصل بيه تاني عشان ما سببلوش احراج. انتوا طبعا عارفين ان الموضوع ده والكلام فيه محرج جدا حتى لو كان بين الاصحاب. المهم بعد شهر تقريبا لقيته بيتصل بيا وطلب اني اروح له البيت، وفعلا خدت بعضي ورحت له. ومهم بقى في اللي حصل عنده في البيت واللي ما كنتش اتخيله ولا اتصوره انه يحصل في يوم من الايام. لقيت سميرة جت تسلم عليا وهي لابسة ترنج باين عليه انه بتاع بنتها، مسك عليها قوي ومبين تفاصيل التفاصيل. وكمان وهي بتحط الشاي لقيتها بتغمز لي وهي بتبتسم لي، وكان يوسف وقتها في الحمام. ولقيتها بتقول لي بصي يا شادي، يوسف هيقولك على حاجة ولو رفضتها هزعل منك. وسابتني ودخلت على الأوضة بتاعتهم. وبعدها يوسف جه وعزم عليا بسجارة، وكان باين عليه التوتر، وقال لي بص صاحبي، انت عارف اننا اصحاب من زمان، وعارف انا بعزك قد ايه وبعتبرك اخ مش مجرد صاحب، وعشان كده هتكلم معاك بصراحة وبدون حرج ولا كسوف. فقلت له باستغراب في ايه يا يوسف؟ قلقتني، انت محتاج فلوس؟ فقال لي لا فلوس ايه بس. فقلت له امال في ايه؟ انا شايفك متوتر كده ومش متظبط خالص. فقال لي بص انت عارف اني متجوز بقالي 16 سنة. فقلت له تمام بس برضه مش فاهم، ادخل في الموضوع يا يوسف بدون مقدمات. فقال لي بص انا عارف انك انسان محترم ومتربي وراقي وهتفهم اللي هقوله. انت طبعا عارف ان انا وسميرة يعني الملل والروتين دخل حياتنا من مدة، والعيشة بقى فيها ملل زي ما قلتلك قبل كده، وان الاوضاع بقت مش تمام خالص، وانا بحب سميرة وسميرة بتحبني. فقلت له تمام كمل. فراح بكمل وقال لي وانا بصراحة جربت كل طرق التغيير والتجديد بس للأسف مفيش اي فايدة، لحد ما بدأنا يعني نتفرج على فيديوهات وأفلام من اللي يعني بالك فيها علشان نهرب من الروتين وكده. فقلت له
وماله مش عيب. فكمل وقال لي وفضلنا على كده لحد ما اتفرجنا على فيلم غير تفكيرنا خالص. فأنا وقتها خدني حماس وقلت له ده عين العقل، ما هو لازم تكسر الملل والروتين عشان الحياة تمشي وتستمر. فقال لي الله ينور عليك، كنت واثق انك هتفهمني. فقلت له انا فعلا فاهم كلامك، بس مش فاهم ايه المطلوب مني. فقال لي ما انا جاي لك في الكلام اهو. الفيلم اللي غير تفكيري كانت قصته تشبه حكايتي بالظبط. 2 متجوزين وعندهم نفس الملل اللي عندي انا وسميرة، وعشان يخرجوا من الملل ده دخلوا واحد من صحابهم القريبين معاهم، عشان يعني يبقوا هما ال3 مع بعض ويكسروا الملل والروتين ويعملوا حاجة جديدة. وما خبيش عليكم، أنا طبعا من أول ما يوسف بدأ كلامه وأنا كنت متوقع إنه يقول حاجة زي كده، بس ما كنتش متأكد من تخميني ده. وبصراحة كنت فرحان جدا واتحمست للفكرة وإني أخوض معاهم التجربة دي، لأني بصراحة زي ما قلتلكم سميرة دي حاجة جامدة قوي وكان عيني عليها من زمان. فهيأت الموضوع مع يوسف وفهمته إن أنا أصلح واحد ممكن يكون معاهم في الموضوع ده، وإنه صديق مقرب لقلبي، وهكون فعلا ستر وغطى عليهم، وإني متفتح ومتفهم للوضع. وطبعا يوسف فرح جدا وقتها وقال لي بما إنك وافقت أنا هدخل أقول لسميرة إنك موافق، وأنا هنزل أجيب حاجات من تحت وأسيبكوا تقعدوا مع بعض شوية علشان نسهل على بعض الموضوع، وخصوصا إنها أول مرة نخوض تجربة زي دي. وفعلا دخل اتكلم مع سميرة وبعد كده نزل. المهم إن بعد 2-3 لقيتها خارجة من الأوضة وكأنها عروسة في ليلة دخلتها، ولابسة روب أبيض تحفة، وجت قعدت جنبي وريحة البيرفن ايه بقى ما اقولك ووش توقف القلب. فجيت واخد نفس عميق وقلت لها على فكرة البيرفن بتاعك ده يدوخ. فابتسمت وقالت لي عجبك؟ فقلت لها بصراحة مش البيرفن بس اللي عجبني، ده كل حاجة فيكي عجباني. فقالت لي بجد يا شادي؟ وانا وقتها حسيت انها محتاجة حد يمدح فيها وفي جمالها ويتغزل في أنوثتها، فسبت لساني ينطلق ويغرها بكلام مدح في جمالها وأنوثتها ورقتها. فقالت لي انت لطيف قوي يا شادي وبتعرف تتعامل مع الستات. فقلت لها بس ازاي تفكيرك صورلك اني كنت ممكن ارفض حاجة زي كده، وانتي اكيد كنتي حاسة اني معجب بيكي. فقالت لي اصل الموضوع بصراحة زي ما يوسف فهمك اننا محتاجين حد معانا عشان نكسر بيه الروتين والملل، وكنا عايزين نجرب بس خايفين، وانا من زمان برتاحلك زي ما يوسف بيرتاحلك بالظبط، واتفقنا على انك الشخص المناسب اللي يكون ستر وغطى علينا. فقلت لها وانا بقى عايزك تعتبريني واحد منكم ونبقى ستر وغطى على بعض. وجيت قلت لها طيب ممكن بقى تفكي كده وتخلعي الروب؟ راحت قايلالي من عينيا يا سيد الناس بس مش هنا. وجت مسكتني من ايدي ودخلتني على الأوضة وخلعت الروب، وأنا أول ما شفتها كده ما قدرتش أمسك نفسي، وهي بدأت تندمج معايا وعملنا مع بعض أحلى واحد زبادي بالقشطة. وبعد حوالي ساعة من الشقلباظات والشقلطة والتقطيع شفت علامات الرضا في عينها، وجت قالت لي يخرب عقلك يا شادي، ده انت طلعت جن مصور، أنا أول مرة في حياتي أتفرهد الفرهدة دي. وبعدها فضلت تضحك وكان باين عليها إنها منشكحة قوي، وجت قايلة استنى لما اتصل بيوسف وأقوله يجي عشان نفسه موت موت يشوفني وأنا متفرهدة كده. المهم إنها اتصلت وقالت له يطلع، وأنا يا دوبك ببدأ في الشقلباز التاني لقيت يوسف فتح الباب وبيتفرج، ومفيش ثواني بسيطة ولقيته ضرب غطس معانا وبقينا احنا ال3 نبلبط في الزبادي مع بعض. ويوسف كان مبسوط على الآخر وسميرة طايرة من السعادة، وكانت شوية وهتقوم تجري وهي بتزغرط في قلب الشقة. وأنا بقى كنت فرحان جدا إني قدرت أخدم واحد صاحبي
وأشوف الضحكة على وشه من تاني. وفضلنا على الحال ده حوالي شهرين، بس المشكلة بعد كده بقت فيا أنا، والروتين والملل اللي كان عندي يوسف في الأول بدأ يدخل حياتي مع إلهام. وده طبعا من بعد ما عشت مع سميرة وعرفت الفرق بين الست والأنثى. والمشكلة بقى لما حكيت لي يوسف على مشكلتي دي، لقيته بيقول لي بقولك ايه يا صاحبي، بكرة الخميس ايه رأيك تيجي انت وإلهام تتعشوا وتسهروا معانا، وانا هخلي سميرة تظبطها وتفرفشها. وانا بدون تردد قلتله تمام، وهنروح عندهم بكرة، ولسه معرفش ايه اللي هيحصل، بس لو حصل حاجة من اللي فكرتم فيها هبقى ارجع واحكي لكم. بس ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة، ويلا سلام.